الصنادل اللي كيشريو الدريات من كراج علال. ها انتم شوفوا الثمن الحقيقي ديالهم، ها 450 دولار، 90000 ريال. هاد الصنداله اختي باش كتلبسي هادشي ب 4000 ريال، دايرة ب 90000 ريال. ها الاخرى، ها انتم نفس الثمن، 450 دولار، 90000 ريال. هادي بمليون اخوت، هاد السبرديله هادي، هاي هادي مليون اخوت. تخيلوا معايا كيمشيو كيديروا عليها copie، كتباع ب 300 درهم في كراج علال. اللي دايرين فيها التخفيض اخوت، ها انتم 500 دولار، 100000 ريال. هادي ب 800 دولار اخوت، تقريبا 8000 درهم. قيمة شحوالة ديال العيد كبير، 1095 دولار. قال لك هادو دايرين فيهم ال sale، اجيو تشوفوا ال sale كي داير، 200 دولار. ها انت الاخرى تا هي 200 دولار، 2000 درهم الصنداله، وقال لك دايرين فيهم التخفيضات. شوف شوف شوف، 200 دولار. واش انا خوت هاد الصنادل واش يستاهلوا هاد الثمن؟ ها انتم شوف شوف شوف، كنشوفهم لابسين حتى هاد السبرديلات. ها هما، شوفوا هاد السبرديل الثمن الحقيقي ديالها 685 دولار. المهم اللي كيعرف شي دريه كتلبس بحال هاد الصنادل وهاد السبرديلات يطاق لنا في كومونتيرات الخوت. يلا نشوفوكم.